يا الدراري، مرحبا بكم في اول فيديو في قناة قانون الجذب بالدارجة. هاد القناة غتكون مختصة فقط بقانون الجذب، وغتكون بالدارجة يعني الناس المغاربة وحتى الجزائريين. غنشوفوا فيها اي حاجة متعلقة بقانون الجذب وتطبيقاته. في الاول كتسمعوا بزاف هاد الاونه الاخيره وهاد السنوات الاخيره بقانون الجذب. شنو هاد قانون الجذب؟ بزاف كيدويو عليه، علماء ماشي علماء، دجالين، بزاف ديال الخباطة على هاد القانون الجذب، وبزاف ديال الهضر عليه. كاين اللي كيقول لك صحيح، كيقول لك تخربيق، كاين بزاف ديال الاراء. فهاد القناة غنعرفو اولا واش هاد الشي صحيح ولا غلط. الا كان صحيح كيفاش غنديرو على هاد الشي، الا كان غلط راه غنبينو انه غلط، نتوما غادي تحكموا. في الاول شنو هو هاد قانون الجذب؟ قانون الجذب نعطيو ليه واحد التعريف ديالو هو انه انك الشيء يجذب مثيلا، يعني الشيء في واحد الحالة يجذب واحد الشيء في نفس الحالة، وهو كيتعلق بالانسان. كيقول لنا مثلا اذا اننا فكرنا واحد الافكار ايجابية يقول لنا احداث ايجابية ونشعر بشعور ايجابي. الا كان عندنا افكار سلبية طراو لينا واحد المشاكل واحداث سيئة. هذا هو قانون الجذب. وكيقول لك انك يمكنك ان تجذب اي شيء، يعني الانسان كيعتبره بحال عبارة عن مغناطيس كيجذب الاشياء اللي على نفس التردد ديالي، بحال شي راديو كدورو على المحطة اللي بغيتي المحطة ديال الفلوس، خصك تبروغرامي العقل ديالك على نفس التردد ديال الفلوس. كيتجذب به الصحة، الفلوس، الحب، بزاف الحوايج. وفي نفس الوقت كيجذب لينا الحوايج خايبين. الا كنا كنفكروا بشي حاجه خايبه، كنا كنفكروا بالمرض، يجذب لينا المرض. الا كنا كنفكروا في شي حاجه خايبه، اي حاجه سلبيه، غيجذب لينا اي حاجه كنفكروا فيها، كيجذب علينا. وهذا القانون كيقول كيخدم دائما من نشأة الكون وهو كاين ديما خدام. ماشي غنقول انا غنخدم دابا قانون الجذب ونوقع البوطون نبدا خدام 24 ساعة على 24، 7 أيام على 7 أيام، في جميع الأفكار. أفكار إيجابية خدام فيهم، أفكار سلبية خدام فيهم. يعني هذا هو قانون الجذب، وهو تشهر في الكتاب السر والفيلم الوثائقي ديال سيكريت اللي كيعاود على قانون الجذب اللي كتباتو رواندا باير. دابا نشوفو نعرفو واش هادشي بصح ولا كذوب. كاين جوج الناس، كاين اللي كيقول كاين هادشي، كاين اللي كيقول راه تخربيق وشي عواد. نمشيو مع الطرف الاول كيقولوا لك هادشي كاين، وقع لينا في الحياه ديالنا، يعني كاينين شهادات بزاف ملايين ديال الناس كيامنوا به، كيتزادوا نهار على نهار. منهم مشاهير، منهم بزاف الناس اللي واصلين ناجحين في الحياه ديالهم. اي درنا مكناش كنعرفوا هادشي ومن بعد عرفناه، تبدلات لينا الحياه ديالنا. وكاين الناس كيطبقوا قانون الجذب وما عارفينش راسهم كيطبقوا قانون الجذب، كيكون عندهم افكار ايجابيه مثلا وكيطبقوه وما ما عارفينش، كيوقع الزهر والحظ وطرات، ماشي مشكل، حنا ما عارفينش، المهم عندنا حنا الزهر. هما راه ما عندوش الزهر، ما كيطبقوا قانون الجذب فقط. ماشي كيقولوا كطبق قانون الجذب، هو ديما مطبق. هو الطريقه ديال التطبيق ديالو، اي واحد في العالم كيطبق قانون الجذب، يا بالايجابيه بالسلبيه، هو كيحدد. ندوزو الطرف الثاني كيقول هادشي غتخربق، ميمكنش، مكاينش دليل عليه. وهنا عندهم الحق، ميمكنش تخضع قانون الجذب الى تجربة. وما ضد هاد التسمية ديال القانون، حيت قانون يعني شي حاجة يعني مفروغ منها، يعني علما مثبت، مثل قانون مثلا الديناميكية ولا ديال قوانين الفيزياء، قانون نيوتن وداكشي غنعاودو التجربة بمليون مرة يوقع لنا نفس الحدث. لكن مع قانون الجذب ميمكنش نديرو ليه التجربة، حيت هو ماشي شيء مثلا ممكن التجربة عليه، طرا عليه التجربة، لا يمكن. حيت التجربة شكون كيدير هذاك الشخص الذي يحدث له الجذب هو الذي يثبت انه حصل. ميمكنش شي شخص اخر يقول راه هذاك جذب، لا، الشخص نفسه الذي جذب هو اللي يمكنه
يقول انه كاين ولا لا. ما حد الشخص مازال ما جذب حتى شي حاجه هما طبقوا مثلا ما خدمش ليه، ما يمكنش غيقول لك راه ما كاينش. علاش؟ حيت هو راجع عليه الفصل في الامر، يقول كاين ولا ما كاينش. الشخص هو الذي كل شخص هو الذي يحدد انه كاين ولا ما كاينش. ما يمكنش شي ناس غيحددوا انه كاين ما كاين ولا ما كاينش عامه، يقول راه ما كاينش. لا، كل شخص هو الذي يحدد. نفترض انه كان هذا القانون كاين في العالم، الا قالوا هاد الاشخاص راه ما كاينش، اذا ما غيكونش، راه غيكون، حيت هو كاين. واخا دابا شي حاجه نقولوا راه مثلا ما كنشوفوش ما خدامش، يعني هذا ما كاينش هو كاين في نفس الوقت، ما كيعنيش انه كاين، يعني لا يمكن الفصل في الامر. الناس اللي كيامنوا به كيقولوا كاين. علاش؟ حيت توقعوا لهم تجارب، فالتجربه هي اللي كتفصل في الامر. الناس اللي ما وقعوش ليهم تجربه الجذب ما يعرفوش. اللي كيخطبهم عقل، يعني الا حطينا العقل محايد يقول لنا نص راه كاين، نص ما كاينش، 50% 50%. ممكن، لا يمكن. الناس ندوزو الطرف الثاني، هذا هو العقل العادي. الطرف الثاني وقعوا لهم تجارب ولا شي جربتو وخدم ليا. يقدر واحد الصنف من هاد 50% نحيدو 25%، 25% يقدروا يقولوا صدفة، يعني وقعات صدفة ما عرفتش. المهم دات هاد الجدب وهاد التخربيق وصدقات، المهم هو راه ما كاينش صدقات ليا، ماشي مشكل. الصنف الثاني هو اللي غيقول لك لا، طلعت هي بزاف المرات، جدبت بزاف المرات، ميمكنش يبقى يكون راه صدف، اذا كاينه شي حاجه. المهم دابا عرفنا واش كاين ولا ما كاينش. دونك قانون الجذب راه كاين باش تعرفوا بالدلائل ديال الناس اللي كيقولوا، حيت كاينين ملايين. مش ميمكنش تقول راه هاد واحد 1000 اتفقوا باش يقولوا راه كاين، و 1000 راه صدفه، هاديك 1000 اللي قالوا كاين راه 500 منهم راه غير صدفه، وهاديك 500 منهم راه يمكن حدوث لا يمكن تبقى تخربق. حيت غيكون عدد قليل يمكن نقدروا نبرروا، ولكن راه الملايين ديال الناس كيامنوا به. ميمكنش نتايا دابا تحط هادشي كامل كاع الافكار تحيدها، يعني تجاهلها ودير الاختزال ديال واش كاملين مسطين. غتقول مسطين شحال كاع؟ نص المليون مسطين، نص مليون عند الزر، ولكن راه ملايين كيامنوا منهم مشاهير يطبقوا. المهم دابا نكملوا في هذا القانون. اش كيقول هذا القانون؟ كيقول لنا راه الافكار ديالنا هما اللي كيحددوا المصير ديال الحياه ديالنا. المهم هادشي كاين في هذا الفيديو، مبغيتوش كونطرول بزاف. في الفيديوهات الجايه غنشوفوا مجموعه من التقنيات ديال الجذب، كيفاش تجذب هادي، كيفاش دير هادي، مجموعه من الافكار الجديده في هذا القناه. المهم هذا فقط تعريف بهذا القانون وهذا القناه اللي غتكون شامله لهذا القانون الجذب. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، ديروا لايك، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالهم. الا كان عندكم شي تساؤل ولا انتقاد حطوه في الكومنتيرات. المهم هادشي كاين في الفيديو. الى الفيديو الجاي، باي.